تازة يا معروف، أي قطعة ب10 ليرات. تعالوا نشوف طراوتهم وإذا ناجحين معنا. شلون بدك تعرف يا معلم؟ تعمل هيك، شايفين؟ خلينا نفتحها من جوا. شايفين؟ مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا رمضان بدون معروف ما بيمشي الحال. تفضلوا معي لنشوف شلون بدنا نساوي اليوم. اول شي بدنا نجيب طاجونة فاضية. اول شي رح نفضي كيلو طحين، سكر 200 غرام سكر، قالب خميرة يلي هو 50 غرام او 45، نص معلقة ملح، هيك نص معلقة صغيرة، 50 غرام زبدة، ندعكم هيك مع بعض شوي. بننزل اول كاسة مي، ونضيف كمان شوية مي، تقريبا رح ياكلوا كاستين مي. وندعك. على الصيام نسينا البيض، عندي هون حبتين بيض، اخذت واحد صفار مشان الدهن. هلا بننزل، هلا ما في مشكلة، وبنكمل دعك. وهلا بعد ما لمت معنا بنحط لها 20 غرام تقريبا زيت وبننعمها. وهيك صارت عنا جاهزة. بعد ما نعمت هلا بدنا نقسمها، بندخلنا بخيط طحين ناعمة هيك، بسم الله. شايفين نعومتها؟ وهيك بهالطراوة هاي ممتازة طلعت معنا. بهالحجم هاد تقريبا، ما بدي اياها تكون كتير كبيرة، يعني وسط. وهلا بعد ما قسمناهم رح نغطيهم، نريحهم شي ربع ساعة ونجهز الحشوة. للحشوة بدنا شوية زبيب، جوز هند، شوية قطر، نخلطهم مع بعض. نحط الزبدة، معلقة صغيرة للنكهة. وهلا هيك شبكت معنا تمام امورها، شايفين؟ هاي اول حشوة صارت جاهزة عنا. الحشوة الثانية هلا عنا شوية عجوة، راح احط لهم شوية سمن حيواني للنكهة، ندعكم بشوية سمن حيواني. هاي الحشوة الثانية جاهزة. وهون بس ذوبنا الشوكولا بالميكروويف، جاهزة كمان. تعالوا معي لنشكلهم. هاي هون عنا العجين، أول شي مدها هيك، بسم الله، نعملها بالشكل هذا. نجيب العجوة بنمدها هيك ونحطها، شايفين؟ نسكرها على بعضها ونمدها. هلا بعد ما مديناها نقطعها هيك، بنلفها على بعضها بهالشكل هذا، ونقلها للصينية. يلا هلا بنجيب الثانية، برد بنجيب العجوة نفس الموديل، نسكر عليها. هلا نقطعها. هلا الجوز هند بنمدها هيك. نجيب الجوز هند نحطها بالنص. نسكرها مثل السرة. بعدين نكبسها هيك. شايفين جاهزة صارت معنا. هلا للدهن صفار البيض اللي انتو حط له شوية حليب، شوية خل، بحركه. حطينا الخل مشان الزنخة اخواتي. هلا الشوكولا، بخبخ الطحين. نعملها هيك، ندهنها أول شي إخواتي هيك. نجيب الشوكولا، هلا بنجيب المدرج او سكين، انتو يلي بدكم اياه، ونلفها هيك بالشكل هذا. نجيبها هيك على بعضها، هاي هي. هلا رح ندهنه مشان يطلع اللون حلو. ما ننسى السمسم. هلا هيك عنا صاروا جاهزين. هلا على التخمير، شغلت الفرن على درجة حرارة 50 40 هيك، بس ليدفى شوي، بدي احطهم شي نص ساعة ليختمروا. وهلا هيك اخواتي بعد ما اختمروا شغلنا الفرن على درجة حرارة 250 ليحمى الفرن، بدنا نحطهم بالفرن. وهلا بعد ما حمي الفرن حطيناهم على اول درجة من تحت تقريبا 10 دقائق ل 12 دقيقة. هلا بنورجيكم النتيجة. وهي بعد ما طلعوا من الفرن، شايفين ما احلاهم؟ تازة يا معروف، اي قطعة ب10 ليرات. تعالوا نشوف طراوتهم واذا ناجحين معنا. شلون بدك تعرف يا معلم؟ تعمل هيك، شايفين؟ خلينا نفتحها من جوا. شايفين الشوكولا؟ طبعا معروك بدون شاي ما بيمشي الحال. بسم الله.